بزخارف الهذيان وانصر كتاب الله والسنن التي جاءت عن المبعوث بالفرقان واضرب بسيف الوحي كل معدل ضرب المجاهد فوق كل بنان وانصر كتاب الله والسنن التي جاءت عن المبعوث بالفرقان واضرب بسيف الوحي كل معدل ضرب المجاهد فوق كل بنان واحمل بعزم الصدق حملة مخلص متجرد لله غير جبان واثبت بصبرك تحت ألوية الهدى فإذا أصبت ففي رضا الرحمن واجعل كتاب الله والسنن التي ثبتت سلاحك ثم سح بجناني من ذا يبارز فليقدم نفسه أو من يسابق يبدو في الميدان واجعل كتاب الله والسنن التي ثبتت سلاحك ثم سح بجناني من ذا يبارز فليقدم نفسه أو من يسابق يبدو في الميدان واسمع بما قال الرسول ولا تخاف من قلة الأنصار والأعوان والله ناصر دينه وكتابه والله كاف عبده بأمانه لا تخش من كيد العدو ومكرهم فقتالهم بالزور والبهتان وجنود أتباع الرسول ملائك وجنودهم فعساكر الشيطان شتان بين العسكرين فمن يكن متحيزا فلينظر لهاتان والجنود أتباع الرسول ملائك وجنودهم فعساكر الشيطان شتان بين العسكرين فمن يكن متحيزا فلينظر الفئتان واثبت وقاتل تحت رايات الهدى واصبر فنصر الله ربك داني واذكر وقاتل راية الهدى واصبر فنصر الله ربك داني واذكر مقاتلهم لفرسان الهدى لله در مقاتل الفرسان واذكر مقاتلهم لفرسان الهدى لله در مقاتل